خسروا لي المشروع ديالي كامل. من بعد ما كان المبنى عندي هكا، قطع فيه الاستاذ شي partie ات، وحتى ال plan خاصو مازال الخدمه. واخيرا غادي ندوز الامتحان الاول في هذا ال projet ديال الهندسه، اللي عبارة عن اول متحف غادي نصمم. جيت مع الوقت وجبت داكشي كامل اللي طلبوا منا، وفي هاد الوقيته الاساتذة مازال ما وصلوا. ومن مور هاد التشميشه وال stress، ها هما جاو. بداو مع صاحبي هو الاول. انا من مورا، مع غيسالي غندوز انا. نقاط الضعف هما المهمين باش تصلحهم، حيت راه كتولي مهندس. ودابا ها هي النوبة ديالي وصلات، face à face الاستاذ ومهندس في نفس الوقت، غادي يقلب لك على العيوب ديالك باش يصلحهم لك. متبع معاه مزيان باش ما نعاودش هاد الاغلاط. هادشي كله خصو يتعاود، حتى من الموديل اللي درت تهرس، ال plan ديالي كله خربقو. باش تخرج مهندس وباش توصل لواحد المنصب، ما عمر هادشي كان ساهل. كدوز من اللحظات اللي كتفكر فيهم انك غتحبس كلشي، ومالي في هاد الصداع انا كامل، علاش نمشي نقلب على واحد الفلوس بزاف، بارك عليا غير شوية، ولا هاد الصداع وهاد الهم. ولكن هادشي ما كنفكرش فيها. ملي كيكون عندك واحد الحلم وواحد الهدف، كتقاتل على قبله بالحلو وبالمر ديالو حتى كتوصل ليه. غيتلاح هادشي كامل، هادشي كامل غادي يتلاح وغيتعاود حوايج جداد.